السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على البيرسوناليزاسيون دي بارامتر دافيشاج جيستيون دي زيكيب اي ديال لو كونت ديالنا حنا. كيف كنشوفوا هنا هذا لو كونت عندنا فيه الا كنلاحظوا ما عندناش بالنسبه هاد ليكون اللي عندنا هنا، ما كنلاحظوا انها ماشي بحال اللي غتكون عند كل واحد فيكم. كل واحد فينا كتكون عنده لينيسيال ديال لو نون و لو برينون ديالو، كنلقاوها تمايا. كنلقاو كتبان لينا هنايا واحد لو سين دو فاليداسيون الا حطينا فوق منه لو كورسور، يعني اون بوينتون سور كنلقاو ديسپونيبل. دونك كيفاش ممكن نشوفوا واش كاين اوتر ستاتيو كو ديسپونيبل. نشوفوا هنايا كنلقاو ان هاد لي زيكيب عندهم واحد لو تيم ولا واحد ليكون مغيره ليها ليماج ديالها. لانتيتولي دو ليكيب ماشي بحال اللي معطينا في اللي خديناه انطلاقا من مايكروسوفت تيمز اللي طلع لينا باغ ديفو، يعني اللي خدينا انطلاقا من انشاء الاقسام الافتراضيه من مسار. الوغ هنا غنشوفوا نحاولوا نشوفوا هاد البارامتراج كامل. نبداو ان شاء الله بهاد لومبلاسمون. دونك عندنا هاد ليكون الا درنا عليها لو كليك كتعطينا اوتوماتيكمون ان منو اللي كنلقاو فيه لا بروميير دي شوز اللي حنا بغينا الموديفيكاسيون ديال هذيك ليماج اللي معطيانا باغ ديفو. دونك جو كليك سور تيليشارجي ليماج، نمشي نختار ليماج اللي بغيت في لومبلاسمون اللي انا حاطو فيه. ابري كندير اوفرير، كنتسنى لو شارجمون ديالها وكندير اونغيستري. دونك حنا بالنسبه لنا ليماج ديجا كاينه، دونك هنا ندير فيرمي. دونك هنا كتغير ليماج، سا برون واحد ان بو دو طون ولكن كتغير لينا ليماج. ابري هاد لو ستاتيو ديالنا، دونك لي ستاتيو بوسيبل دونك على حسب لا سيتوياسيون ديال كل واحد فينا. واش بغيتي تخلي ديسپونيبل، بغيتي ديرها اوكوبي، نو با ديرونجي، دو روتور بيانتو، اون فونكسيون ديال لا سيتوياسيون ديال كل واحد فينا او مومون ديال لو طرافاي. اباريتر ابسون، دونك على حسب لا سيتوياسيون ديالنا. مثلا نختار اباريتر ونتسنى هي كتغير. لاحظوا ان هاد لا بارتي ديال ليكون، لا بيتيت بارتي اللي عندنا هنا اون با ولا هاد لو بوتي سيركل، هانتوما ملي كتحط فوق منه كتغير هذا ليماج ديالو كيتغير اون باراليل لانفوبول. دونك هنا بالنسبه لنا شفنا ليماج، شفنا لو ستاتيو. ابري نمشيو نشوفوا البارامتراج. البارامتراج كنبداو بالبارامتر ديال لو تيم ولا ديسبوزيسيون. دونك لو تيم هو les couleurs ou les polices utilisées في l'écriture اللي عندنا هنايا في l'environnement ديال مايكروسوفت تيمز. الوغ كيبقى لينا الاختيار على حسب كل واحد فينا فين كيرتاح. دير هما تيديروا لنا باغ ديفو هاد لي كولور. انا ما تيعجبنيش مثلا لو فون كيكون بون كولور كلير، دونك انا ممكن نختار فونسي. دونك اون فوا جو شوازي فونسي، دونك اوتوماتيكمون لاحظوا ان راه لونفيرونمون كامل كيتغير ليا لاغيير بلان ديالو وكيولي لو فون اون نوار. دونك سينون عندي لو شوا في هاد الفونسي افيك اون اكريتور اون جون. دونك ملي كنختارو كتولي عندي ليكريتور، كيولي عندي حتى لا سيليكسيون ديالي اللي كدير ليا لاي حاجه كتولي عندي اون جون. دونك هذا كيبقى عندي هاد الاختيار كيبقى ليا، اما كنختار فونسي اما كنختار الباغ ديفو. دونك نخليها انا باغ ديفو بالنسبه لي انا كتعجبني هكا باغ ديفو. كتبقى لا ديسبوزيسيون، عندنا دو ديسبوزيسيون. لا ديسبوزيسيون ديالاش؟ لا ديسبوزيسيون دي زيكيب، لا نوميناسيون ديال لو بوطون اللي خاصه بيه ولا ليكول اللي خاصه بيه، ليماج افيك لانتيتولي كيفاش بغيتو يتحط، واش باغ ديفو هكا سو فورما غري ولا اون ليست. دونك بالنسبه لنا حنا كيبقى لنا هنا الاختيار، ولكن في بعض الحالات كنضطر انني نختار، كنولي اوبليجي نقدر نخليه باغ ديفو بحال هكاك، ولكن دي سيتوياسيون كنولي نضطر نختار ليست. علاش ليست؟ مثلا استاذ نسيبوز استاذ ديال التربيه الاسلاميه، استاذ ديال الانفورماتيك، استاذ ديال الاجتماعيات، اساتذه كاع ديال المواد اللي هي عند بعض الشعب الثانويه راه عندهم 10 الأقسام، 11 القسم على حسب عدد الساعات اللي كتدرس سواء الإعدادي أو الثانوي. كيف ملي كيولي عندي 10 ديال لي زيكيب، نزيد عليها ايكيب مثلا اللي دايرها مع لي بروف ديال لا ماتيير ديالي، وايكيب اللي مديوره عندي ديال المؤسسه
وممكن ندير دي زيكيب اونتر لي زيليف ديال لي كلاس اللي عندي، على حسب مثلا الا كنت عندي شي نشاط كنديرو معاهم او لا غير ذلك. دونك راه غيولي عندي لافيشاج غري يولي فيه مشاكل. دونك نشوفوا لا ديسبوزيسيون الثانيه اللي هي ليست. دونك لا ديسبوزيسيون الثانيه اللي هي ليست، لافونتاج ديالها لو بروميير افونتاج ديالها هي اننا ملي كنكون عندي واحد لونسومبل دي كلاس، مثلا عندي انا بليزيور نيفو، دونك وانا بغيت ندير واحد لاكسيون ولا واحد لوبيراسيون على النيفو مثلا ترون كومان، دونك سا فا مو سوفير انني غير نكتب لينيسيال مثلا ندير لهم كاملين تي سي. دونك تي سي الا كانوا كلهم دي سيانتيفيك تي سي اس، كيطلعوا لي غير لي كلاس اللي هما عندهم تي سي اس، يعني لي كلاس ديال ترون كومان. كوم سا كنقدر ندير هذاك لو فيلتر وكيخليني نخدم على دوك لي كلاس اللي بغيت. الوغ في لا ديسبوزيسيون غري كاين لو فيلتر، ولكن بان شوا اللي هو يا بروبوزي باغ ديفو، ما عنديش ديك لو شوا اللي نقدر ندير فيه انا نحدد فيه لو نون ديال ليكيب اللي عندي. وغنشوفوا هاد لو فيلتر ابري لونجسترمون ديال لا ديسبوزيسيون ليست. لا ليست هي انني كنشوف لو كونتوني دو شاك اونغلي شوازي. ديزون كتولي هذيك ليكون ديال لا كلاس كتولي بحال ان اونغلي. دونك اون فوا كنكليكي على لا كلاس، اون فوا او ليكيب اولا كنمشي لو كانال، اوتوماتيكمون اي حاجه درت عليها لو كليك كتطلع ليا في لا بارتي ديال لا زون دو ترافاي. دونك كيولي كيبانوا ليا لي زيكيب، يعني جو كونترول باراليلمون لو كونتوني اي يعني sur quoi je suis en train de travailler et les classes اللي انا خدام عليهم. يعني هذا بحال لافيشاج اللي كيكون عندنا في لو فولي ديكسبلوراسيون لو سيستيم. يعني كنحل ان دوسي مثلا الا درتو بالاكسبلوراسيون كيولي عندي كنعرف لاربوريسونس ديال لو سيستيم ديالي كيفاش دايره، و اون باراليل كنشوف لو كونتوني ديال لو دوسي كو اللي كنت انا داير له الاختيار. دونك انا كنفضل وكنظن الاغلبيه غادي تكون عندها الاختيار ديال ليست، غتكون احسن لان هي اكثر عمليه في الخدمه ديالنا. دونك كندير ليست، كنختار ليست، ابري كنمشي هنا بالنسبه لا لونغ راه هادي باغ ديفو، وهادي ممكن نغيرها لا لونغ دو كلافي ندير فرونسي على حساب سورتو الا كنت كنكتب بالفرنسيه بزاف باش ما يوقعوش شي مشاكل في الكلافي. كندير انغيستري. الوغ من بعد ما كمل لونجسترمون لو ريديماراج تعطينا هاد لافيشاج، يعني هذا هو لا نوفيل انترفاس اللي ولات عندنا ديال مايكروسوفت تيمز بالنسبه لنا ابري لو بارامتراج اللي درنا حنايا. دونك اولا لا بيرسوناليزاسيون دي بارامتر. دونك هنا كملنا البارامتراج اللي بغينا نديروه بالنسبه للو كونت ديالنا ولا البروفيل ديالنا، و انسي كو لافيشاج ديال لي زيكيب. دونك هنا ولاو كيبانوا لنا لي زيكيب بحال دي زونغلي، اون ليست فورما اونغلي، يعني ا شاك فوا كو جو كليك سور اون ايكيب كيعطيني لي كانو اللي كاينين فيه. اي كليك في ان كانال كيعطيني لو كونتوني ديال لي بوبليكاسيون لي فيشيي، شنو كاع لو كونتوني ديالو كنشوفوه. لا ميم شوز لا مشيت لون اوتر ايكيب كنلقى لي كانو ديالها، وكان اون فوا جو كليك سور باغ اكزومبل لو كانال جينيرال راه كنلقى لي بوبليكاسيون ديالو. مشيت لوطر كانال كنلقى تا هو لي بوبليكاسيون ديالو، يعني كل حاجه كنلقى على حسب لو كونتوني ديالها. دونك هنا كيبقى عندي لافونتاج كيف قلنا انني باراليلمون كنشوف لي زيكيب ديالي اللي عندي، وكنشوف لو كونتوني دو ليكيب اللي كي اون شوا، يعني كتكون عندي لو شوا ديالها. بالنسبه لي كيف تكلمت لكم قبيله على لو فيلتر، لافونتاج ديال هنايا ان ملي كندير فيلتري كيعطيني لو نون. باغ اكزومبل انا بغيت يبانوا لي هنا غير لي تي سي تي سولمون، كيمشيو لي زيكيب كاملين وكيبقاو غير لي تي سي تي. يعني كنبدا نحدد لي زيكيب اللي بغيت انا يبان مثلا عندي دوزيام باك، بروميير باك، عندي ترون كومان. دونك انا باغا غير لي زيكيب ترون كومان مثلا نعرفهم نشوفهم هما اللي غنشوفهم عندي، لان هما اللي غنخدم عليهم في واحد لا كونفرساسيون ولا بغيت نحط لهم دي دوكيومون او اوتر. كنمشيو دابا نشوفوا
personnalisation ولا le paramétrage ديال une équipe. Donc مثلا غنختاروا هاد ليكيب. دونك ديجا انا درت لا كرياسيون ديال هاد ليكيب باش نشوفوا كيفاش هاد ليكيب مثلا عندنا فيها هاد ليماج اللي كتاخذ لي سوا لينيسيال كتاخذ لينيسيال ديال الا كان لو نون عندي مثلا لو نون كومبوزي سوا لي دو بروميير لتر ديال لو بروميير نون اللي عندي يعني لو نون اللي كاين اصلا. هنا غنشوفوا كيفاش ممكن يولي عندنا بحال هاد لي زوطخ زيكيب. دونك غنمشي ندير جيري ليكيب. دونك كنمشي هنا نرجع كنمشي لهاد لي 3 بوين جو كليك ابري ندير جيري ليكيب اللي كيعطيني لا جيستيون ديال ليكيب. راه كنا شفناها قبل في واحد لا فيديو كنا تكلمنا على الا بغيت نعرف منها لي ممبر اللي عندي البروبريتير لي ممبر اللي عندي في ليكيب. سينون هنا الا بغيت نغير الموديفيكاسيون ديال ليماج سوا كنمشي من هنايا. دونك عندي هاد لا ميثود. دونك هنا هاد لا ميثود كتمكنني من نغير ليماج اي باراليلمون نعطي لو نون ديال هاد لا كلاس. مثلا نسميها كومون. الوغ كنحدد لو نيفو. دونك عندنا لو نيفو باغ اكزومبل سكوندير. لا ماتيير بو امبورط لا ماتيير مثلا شوف نقلب لا ماتيير اللي بغيت انايا. لقيت لا ماتيير ما لقيتهاش كنخلي اوتر. وكان هنا عندي دي زيماج دي زيكون اللي كي سون بري ديفيني عطاوني هنايا. كانت اون ايكون اون ايماج اللي عجبتني سي بون ما عجبونيش هاد لي زيماج كندير شارجي. دونك شارجي كيعطيني ان اون بواط دو ديالوج اللي خصني نحدد فيها لومبلاسمون. اكزومبل كندير ميتر اجور. ليسونسيال اننا الا كنا بغينا نديرو اون ايماج اللي غنديرو لها لامبورطاسيون راه كندير شارجي. كنت بغيت ناخذ اون ايماج بارمي لي زيماج اللي كي سون بروبوزي كنختار وحده منهم هي كتغير ليا. كنلقى راسيها لا كلاس اون كومون وكنديرها ليماج وكنرجع توجور جيري ليكيب نشوفوا لا جيستيون ديال ليكيب. دونك حنا غيرنا هاد ليماج افيك لو نون ديال ليكيب من غيرناهم من هنايا من الطريقه من هنا موديفي ليماج. كاينه اون اوتر ميثود هي كنمشي للبارامتر. بارامتر كتبدا ليا بلو تيم دو ليكيب. لو تيم دو ليكيب نفس الا درت موديفي لو تيم كيعطيني نفس الانترفاس. دونك حنا بالنسبه لنا هادشي درنا. دونك اون انول غير باش نعرفوا لا دوزيام ميثود اللي ممكن نستعملو pour changer le nom et l'icône de l'équipe. Alors هنا كنمشيو لي امبورطون اوسي هي لوتوريزاسيون دي ممبر. دونك عندي لي ممبر ديال ليكيب ديالي عندهم دي ليميت عندهم دي ريستريكسيون عندهم دي زوتوريزاسيون. عندي لي ممبر ديال ليكيب ديالي كلهم سو سون دي زيليف. دونك عندي الحق نعطيهم des autorisations كيف ما عندي الحق ندير لهم دي بلوكاج selon هاد ce qui est permis et ce qui est ce qu'on peut bloquer. Donc عندي هنايا autoriser les membres à créer et mettre à jour des canaux. Donc هنا الا بداو غادي يديروا la création et la mise à jour ديال les canaux ce qui fait يقدروا يكونوا يديروا des canaux راسهم يديروا فيهم des conversations يكونوا خارجين على درس الى غير ذلك. وكيكون واحد التشتيت ديال الانتباه ديالهم. يعني انا داير هاد لو كانال باش غادي ندير فيه واحد لابارتي من الدرس ديالنا. دونك هنا خصنا نكون انا اللي كنكونطرولي داك لو كانال. دونك هنا بار ديفو هاد لي زوتوريزاسيون كيتحيدوا لي ممبر. دونك صوف الا كانوا دي ممبر اللي ممكن تعطيهم هاد لي زوتوريزاسيون لا هنا باش دير لا بيرسوناليزاسيون. دونك كيبقاو دو زوتوريزاسيون اللي عندهم اللي خصهم يكونوا هي لوتوريزاسيون دو موديفي لور ميساج اي سوبريمي. يعني ملي كيعطيني واحد لو ميساج نورمالمون لا كندير فيه شي ايرور او لا صيفطو في واحد لو مومون ما خصوش يصيفطو و اوتر عنده الحق انه يدير لا موديفيكاسيون كيف ما عنده الحق يدير لا سوبريسيون. يعني ان نونفوا اللي كيكون اكسيدونتيل ولا اون ريكتيفيكاسيون ا فير
il a le droit de le faire. Donc هنا كتبقى هادو هما لي زوتوريزاسيون اللي كاينين باغ ديفو. ما لك ان اون اوتوريزاسيون بغيتي تعطيها لي مونبر كترجع لوتوريزاسيون دي مونبر وكتعطيها لهم. كاينه اون اوتر شوز هي لو كود دو ليكيب. هاد لو كود دو ليكيب هي ان كود اللي كنديروا ليه لا جينيراسيون لمن كيتعطى. Partagez ce code pour permettre à vos contacts de rejoindre directement une équipe. Donc, عندك واحد élève بغا ما فهمش مثلا واحد لا بارتي ديال لو كور مع لا كلاس ديالو اولا ما حضرش مع لا كلاس ديالو وبغيتي تعاود وبغى مثلا دار لك الكونتاكت عيط لك ولا دوا معاك قال لك راني بغيت نعاود نحضر لهذاك الدرس ولكن عندك دوطخ كلاس اللي باقي انت ما درتيش معاهم هذيك لا بارتي ديال لوسون سوا ما حضرش لها سوا ما فهمش مزيان وبغى يعاود طلبها منك. دونك انت باش غادي دير بدل ما دير ليه اجوتي اون طون كو ممبر ولا انفيتي ومني تسالي تعاود تحيدو دونك كتعطيه كتجينيري لو كود كيتعطاك واحد لو كود كتعطيه ليه وليليف اشنو كيدير مني كيدخل بلو كونت ديالو والمود باس ديالو راه كيعطيوه كريي او ريجواندر اون ايكيب. ها هي كاينه هنايا. دونك هنا مني كيدير كريي او ريجواندر اون ايكيب مثلا لا دار ريجواندر اون ايكيب اش كيتعطاه ها ليكيب اونطري لو كود يعني عنده ديجا ان كود يدخل لهاديك ليكيب وكيخدم مع عادي بحالو بحال لي مونبر ديال ليكيب حتى كتسالي ديك لا كونفرساسيون